شكرا بزاف حيت طلعتيني، والله كنموت عليك. مرحبا بك، جيبي على دراعك كلا لياتك. خالتي انا ما عنديش مشكل. الصراحة خواتاتي ما كيحشموش من ماما، يعني تيديروا داكشي اللي قال لهم راسهم. هاد خواتاتك قربينا لهم، شحال عندهم من عام؟ عندي وحده عندها كبارات. وحده عندها 17 عام وحده عندها 19 عام. وباقيين مراهقات بنتي. تحية كبيرة للشيف عادل، تحية كبيرة للشيف عادل. 19 17 عام. مع والديا مطلقين وكاينه غير هي، فهمتي، في الدار، وبحال مسيطرين عليها بزاف. ما كيسمعوش الهضرة، كيديروا غير اللي في راسهم. ما عرفتش كيفاش دابا تتعامل معاهم. المراهقة بنتي ما عندها ما دير تعامل معاهم. وعاد الدريات اللي ما كيكونش الاب حاضر في الدار كيصطادوا في المياه العكره، كيلقاو غير ام مغلوب على امرها مطلقه، واش فهمتيني؟ مهما يكون فاش كيكون الاب شوية كيردع الدراري. شحال من وحده، علاش بزاف العيالات كيصبروا على الرجالة واخا كيما بغاو يكونوا، كتقول لك اختي عاوني على ولادو. راه ملي طلقات امك ولا طلقها باك ولا طرا بيناتهم الطلاق، الدريات ما تقدريش. واحد انا تغلبت مع المراهقة، انا تغلبت مع المراهقين. المراهقين كانوا مع بواتهم ومواتهم وتغلبوا، بقى غير امك بوحديتها. هذه فترة المراهقة بنتي، اش غادي ندير؟ ما تلاشش معاهم وما تقاتلش معاهم وما تعاطاش معاهم، راه كتكون فيهم الجهد بنتي. بصح خالتي والله عرفتي مسيطرين عليها. مع دابا انا بعيدة على دارنا ومزوجه. وفاش كندوي مع ماما كتقول لي عصبوني خواتاتك ما تسمعوش الهضرة، كتقول لي مثلا غير ديروا غير شي حاجة في الدار، مثلا غير خبزوا ولا شي حاجة، ما تيسمعوش ليها والو، ما بغاو يتعلموا، ما نجاوب بغاوش وحده مريم، مريم ما بغاو يديروا حتى شي حاجة في حياتهم. مريم نجاوب وحده وانا معاك. شحال من وحده كترجعنا بحال les Apaches، ملي كتقولي ليها ولدي ولا بنتي في فترة المراهقة كيتغوت، كتجي كدير فيها classe، كتقول لك صاحبي مع ولدك، ما كيبغيوش يتصاحبوا معاك في المراهقة. علاش؟ لان الاطفال في المراهقة كيكونوا كيديروا دوك الحوايج اللي نتيا طول الحياة كتقول لهم يا ويلي على فلانه شنو كدير، ويلي تلاقيت فلانه مع صاحبها، ويلي تلاقيت فلانه كتكمي، ويلي تلاقيت ولد فلانه كيشرب، ويلي تلاقيت. في la période ديال l'adolescence، في فترة المراهقة، كيكونوا كيديروا داك الشيء، وهو عارف العقلية ديالك كي غيدير يتصاحب معاك. مثلا انت كأم مغربية غتقبلي بنتك ولا ولدك غتجي تقول لك ماما وليت كنكمي، اذا غترجعي للمغرب معاها، اذا غترجعي للمغرب تخرجي دريسيه ديال المغرب تناتفي انت وياها. كي غديري؟ غتجي عندك بنتك تقول لك ماما انا كنشيش. ها واش اختي انا سميتي فيرونيكا؟ راه حنا مغاربة. ولدك ما غيتصاحبش معاك في المراهقة بلا ما ديروا فيها classe. انا راه اكبر مطوره على وجه الارض في المراهقة، ما خليت ما ندير غير ها حق الله لا تصاحبوا معاك. كتجيهم معقدة وشارفه والعهد ديال حمورابي، كتهضري معاك كتقول لك انت بعدا راه شارفه، انت بعدا راه شارفه. وواحد النهار جات قالت لي ماما cuántos años tienes tú، قالت لي شحال في عمرك؟ قلت لها علاش كتقلبي على عمري؟ بحثي على حياتك فين كاينه، علاش كتبحثي لي على عمري؟ ماما تصاحبتي يلاه عندها 30 عام، ديك الساعة انا عندي 40. وانا نقول لها هذوك راه كاع ما كيضربوا الكاغيط كيولدوا في الحرام. قالت لي ماما شنو هذا الحرام؟ قلت لها كيولدوا عم الزناقي. قالت لي لا ماما عندها دارهم وعندها باباها ساكنة معاها. قلت لها وهي راه ما عندهمش الكاغيط. قلت لها حنا راه كنبقاو نتسناو الكاغيط حتى كنبيرو. جاي ماما تصاحبتي كتمشي كتلعب معاها الطياشه وكتلعب معاها داكشي، يلاه عندها 30. قلت لها هذيك راه ما عندهاش الكاغيط، راه ما عندهاش باها. قلت لها لا ماما عندها باها كيجي يديها من راسها. قلت لها ما دايرينش الكاغيط، ما ضاربينوش، حنا كنبقاو نتسناو فوقاش تجي عافاك دير لاقط تلقطني، فوقاش تلقطني، فوقاش تلقطني، حتى كنشرفو عاد كنولدو. وما عندنا ما نديرو. قالت لك ماما cuántos años tienes، قلت لها باقا تسميني تسوليني على عمرك قدام عباد الله تبقاي تبجقي فيها. نتوالى كاد العام. وشحال كيجيبوك حتى حدا الناس ماما شحال في عمرك؟ يعطيك مصيبة، سدي عليا فمك ما تبقايش تحقي معايا حدا عباد الله. اخر مرة تحقي. واحد النهار نقصت عامين وهي قدام الناس قالت لي non ماما ما تبقايش تكذبي على عباد الله، انت عندك كذا وكذا. قلت لها يعطيك مصيبة ما تبقايش تحقي معايا حدا عباد الله. اخر مرة تجاوبي بلاصتي صافي، خليني نقص عامين 4 سنين، انت ما كاينش شكمك فيا. انا كديرها ليا، كيديروها لينا. قالت لك ماما صاحبتي يلاه ماما عندها 30، قلت لها راه ولداتو في la كاغيط. كتحق معايا، بنتي كتعاطى معايا حدا الناس كتحق. مريم. كنسمعك خالتي، بغيتك تتسالي. لا، هذيك اللي قالت لك تصاح، قول لها تصاحب معاهم، ما كيتصاحبوش معاك في المراهقه. حاجة وحده اللي نقولها لامك الا كانت كتسمعني، ما تعاطاش معاهم، راه كتكون عندهم واحد القوة خارقة بحال كريم. خالتي، عرفتي لي درجات كيهزوا على ايد، وحق الله العظيم. عرفتي، ومع دابا هي مسكينه فيها الاعصاب، فاش كنصوني ليها كنقول لها كي دايره، كتقول لي يا بنتي راه عصبوني غير خواتاتك، ما كيسمعوش الهضره. كتقول لي مثلا نديروا غير شي حاجة في الدار تيديروا معاها الضد، بحال شي ضرات صافي. بحال شي ضرات. وقتها انت كبيرة ومرضيه وتزوجتي، ما عذبتيهاش وجاو البراش. وخالتي انا قلت زعما نتزوج نتهنى في خواتاتي، زعما يقراو، وهما بغاوش يقراو، ما بغاو يديروا حتى شي حاجة في حياتهم. ولكن شوفي نقول لك واحد الكلمه، الوالدين كيديروا الفرزيات، اقسم بالله. حنا التربية اللي مربيه امي الله يرحمها، واقيلا ما عرفتي والدينا اش كيديروا مع والدينا حنايا قدام. انا دارنا والدين في الستينات والسبعينات والثمانينات، يعني ثلاثة الاجيال والده امي الله يرحمها. شنو كيديروا؟ كيولدوا هذوك الاولين اللي زايدين في الستينات، ما كتخرجهمش التربيه، كيبدلوا لنا حنا التربيه. خارجين دابا حنايا في دارنا شي ما كيشي. هذوك الكبار ما عندهمش الافكار ديالي انا، وانا ما عنديش الافكار ديال اللي صغر مني. يعني كيولدوا ثلاثة الاجيال ما كتخرجهمش هذيك التربيه، كتكون ما خرجاتهمش، كيبدلوا التربية فينا حنا. دابا امك رباتك انت احسن تربيه ومشيتي لمحالك وكتموتي على امك وكتدافعي على امك، وهي تدسر هذوك اللي من تحت منك. وديك المشكلة خالتي، مع عندي جوج خواتاتي صغار باقيين راه تيقراو، وحده عمرها 10 سنين والاخرى 12 عام. وعرفتي كيشوفوا الكبارات شنو تيديروا، حتى الاخرين حتى هما كيتعلموا منهم، تيبقاو يرجعوا على ماما الهضره، وهذا الشيء تيبقى فيا الحال بزاف عليه. ماما حيتاش فيها الاعصاب وكاينه بوحدها ومقاتله معاهم، فهمتي؟ وبابا حتى هو ما مسوقش لاخواتاتي لا شي حد. فهمتك بنتي. دابا شوفي داك التفرعين اللي كيتفرعنوا المراهقات كيعلموه للدريات الصغار. بصح. عليها normalement الدريه فاش دير 20 تمشي تزوج على راسها بلا ما تعلم التربية لخواتاتها، حيت هذوك الصغارات دابا كيتعلموا يتردوا مع الام، حيت كتبقى تقول لك البنت الصغيرة وهي اختي تردات مع امي وقالت لها بعدي مني ودفعاتها، وانا مالي، ما اش غدير ليا؟ كيتعلموا بنتي، كيتعلموا. وخالتي، وحتى فاش كيبغيو مثلا يخرجوا ضروري ما يديروا لك ال rouge à lèvres، يديروا لك l'écran، يديروا اللي يخرجوا، كتقول لي ماما، كتقول لي مالي زين زين بلا ما ديروا داك الشيء. هي اللي زين زين، قول لها بنات اليوم حبيبتي. ضروري خالتي ما يديروا، ضروري خالتي ما يديروا داك الشيء اللي يخرجوا. هذيك اللي كتبات لها العصا غضربي بنت اليوم، اقسم بالله تتريشك. ما كاينش الاب اللي كيعاون، خذيها من عندي، خذيها من عندي تريشك بنت اليوم، اقسم بالله ضربها ما تتريشها. علاش؟ الاب اللي هو السلطة ديال الدار وهو عماد الاسرة ما كاينش. الدريه غتعاطي معاه، اقسم بالله تتعاطى معاك، اقسم بالله تتعاطى معاك. والله بنتك تريشات تتعاطى معاك باليد. صحاب كيحشموا، والله ما كيحشموا. خالتي كيرفعوا. حنا كنجيوهم معقدين. الدريه غتقول لك انا ماما غادا القهوة ديال الشيشة، قالت لها وحده لا تصاحبها، وسيري مع اختي القهوة الشيشة تصاحبي معاها. ما كتقدريش تصاحبي مع بنات اليوم، ما كتقدريش تصاحبي مع بنات اليوم، لان كيبغيو يديروا شي حوايج متفتحين. حنا اختي ما متفتحينش، حنا ما متفتحينش. انا اللي نقول لك بنتي قول لها بلا ما تدخل معاهم في ديك المعمعة ديال المعاطيه، والله يهديهم، الله يهديهم. امين. قالت لك وحده والله حتى كيتعاطاو معانا، كيتعاطاو اختي، ما كيحشموش، ما كيحشموش. هذه طالعه بالغوات ديالها، هذه ما احتمال هاد اد. اخالتي، وكنت ولدت، اسمحي لي بزاف. كملي يا بنتي، كملي يا بنتي. قلت لك اخالتي كنت ولدت دابا شي 6 شهور وجابتهم معاها عندي، وعرفتي والله ما صبروا هنا في الدار، قال لك لا بغينا نبقاو بوحدنا تما في المدينة فين ساكن حنايا. كتسمعيني خالتي؟ انا راه كيطرطقوا عندنا، اجي تشوفوا الطرطيق، ما عرفتوش كيطرطقوا. شتي اسبانيا غيخرجوا لنا على ولادنا، عرفتوا علاش؟ يوميا الحفلات والطرطيق، ما عرفتوش عندهم بادين راس العام من دابا، ما عرفتوش كيطرطقوا ثاني. حنا اسبانيا حفلة مور حفلة مور حفلة، يلا طرطقوا وسالاو، ها خرج سالا الطرطيق. السلام عليكم. خالتي كتسمعيني؟ بلاتي بلاتي تسالي مريم. يا غير خرجت سال الطرطيق، كنتو سامعين الطرطيق؟ كريسماس من دابا الكريسماس. انا اللي محيحه. شوفوا شوفوا شو على jet ski قداش كبير. واش هذا كله jet ski؟ دريت واش هذا jet ski غيركبوا فيه شي سبعه؟ شو الدنيا كي ساكته، غير انا اللي محيحه، كلشي راقد. قالت لي الجو عندك بحال المغرب. بحال المغرب، وراه هي جارتي مغربيه، وراه هما جيراني هنا مغاربه ولا هي مغاربه، ولكن شي ما كيشوفش. مريم. كتسمعيني خالتو؟ قلتي ملي ولدتي داتهم عندك. كنسمعك. ملي ولدتي داتهم عندك. خالتي قلت لك جابتهم معاها غير زعما باش ما تخليهمش بوحدهم في الدار، زعما باش ما تخلعش عليهم. وعرفتي فاش جاو عندي ما بغاوش يجلسوا بمره، قال لك لا ما نجلسوش هنايا، مولفين زعما يخرجوا، مولفين فهمتي، مولفين الحريه تما فين ساكنين. ايوا خالتي دابا هي ما عرفتش كيفاش تتعامل معاهم. ما عندها ما تتعامل معاهم، كيما هكا دوزنا كاملين، وكاع المعطيات اللي هنايا كاملين كتبوا لك حتى حنا بحال بحال. الاولاد ملي تجيهم المراهقه حاجه وحده، قول ليها اقسم بالله الدعاء كيبدل القدر. قول لها تصلي ودير قيام الليل والدعي. انا كنت كندعي مع ولادي، حمدتك يا ربي وشكرتك، انا متايبه ليك. كنت كندعي وكنبكي، كنقول يا ربي رانا بوحديتي، يا ربي راه مني راجل ومراه، يا ربي شوف من حالي، يا ربي حبيبي غلبني عليهم. اقسم بالله الا تبدلوا ولادي من واحد الحاله لحاله اخرى. اللي يطلب يطلب الله، اللي يطلب يطلب الله، اللي يطلب يطلب الله. اقسم بالله قول لها دير الدعاء ديال قيام الليل، قول لها وشوفي كيفاش غتبدل حياتك كلها. قول لها الله يسهل عليك يا مريم الغزاله. واخا خالتي شكرا بزاف، شكرا. الادعيه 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 الادعيه. السلام. يقدروا يخرجوا انا ما يديونيش معاهم، كيقولوا هذيك وما عندها عقل. واخا زعما انا عندي اختي صغيره عليا، عندي اختي صغيره عليا وكيديروا لها قيمه اللي هي صغيره عليا، وزعما كيعطوها تهضر، كيعطوها يكون عندها راي، وانا لا، كيقولوا هذيك غير حمقى وغير هبيله. زعما حمقى. علاش سماوك حمقى وهبيله؟ ما عرفتش خالتي، ملي كنت صغيره وانا كيقولوها ليا، ودابا تبارك الله كنقرا في la fac، يعني déjà مزيانه، وكيقولوا غير هبيله حتى في الدار. ما عرفتش كيديوش عليا. سمعي، خليهم يقللوا منك ويفكروك بانك هبيله. قال لك المطور حاضر المطور والهبيل قاضي حاجه. قضي حاجه انت يا بنتي، نصيحه كنقولها لك، قضي حاجه. خليهم هبيله وهذيك غير دايره في خبرك، هذاك الهبيل هو اللي كيقضي حاجه. كيبقى فيا الحال خالتي فاش كيكون؟ والله ما يبقى فيا الحال. شوفي شوفي نقول واحد الكلمه بنتي باش ترتاحي. حتى حنا كانت عندنا الحقره في دارنا، كان واحد يمكن له يدير كل شيء، واحد ما يمكن له يدير حتى حاجه. ما عمر اثروا فيا. انا كنت خايبه ونقمش، كنت كنخرج عينيا، عمري ما دمروني. ومع العلم انا جيت الوسطانيه المحقوره، انا اللي خصني نصبر على الكبير. سمعي يا بنتي، خصني نصبر على الكبير ونصبر على الصغير، ندير الخاطر للصغير ونحترم الكبير. يعني انا داك الوسطاني مسكين تيكون مهمل، تيكون بحال ما كاينش، كيكون ما هو من الصغير يتفشش، ما هو من الكبير يحكم. انا هكا كنت، انا كنت وسطانيه وما عمر تسوقت لهم، كندير اللي كيقول لي راسي، وراسي قاصح. والحمد لله مع الوقت راه كتقلب الوقت. مع الوقت الوالد ديالي الله يرحمه كان كيعيط ليا السي الدريسيه. مع الوقت كيعرفوك كيفاش دايره، كتجيبها الوجبه كيعرفوك كيفاش دايره. انا كنت مهضومه الحقوق، ولكن اقسم بالله مع الوقت ولا يقول لي با السي الدريسيه. الوقت كتبدل، صدميهم، قراي وصدميهم. عندك الحق خالتي. زعما اللي بغيت نقول لك هو انني بعض المرات فاش كيكون مثلا العائله ولا الناس كيبقى فيه الحال مع غير هبيله، وهذه دابا حتى العائله ولا بدات كنجيهم غير هبيله، كنقولها لهم وعلاش غيعطيوك هاد العائله هادوك. العائله ملي ولد خالتك كيبغي ياخذك كيقولوا لي هذيك راه فاسده، اش غادير لي هاد العائله؟ حنا معروفه عندنا، يا ربي تسمح لي، العوائل المغربيه ملي كيبقاو يبغيوك غير ولدها كيقول لها بغيتها، كتقول له لا ديك ما مزياناش، واخا ما عمرها شافت عليك شي حاجه. اش غيعطيوني هاد العائله؟ خليهم. انت غتقراي وغادي توصلي وغتخدمي وغديري بلاصتك وغتاخدي احسن ولد الناس. عقلي وها هي. خليهم. المهم بغيت نهضر معاك حاجة اخرى وسمحي لي برزتك. بالعكس بنتي والله ما برزطيني الغزالة ديالي، ومربيه وحليله وغزيوله. الله يكبر فيك، الله يخليك ليلي. قلت لك خالتي انا جاو فيا واحد الخطاب، وصراحة هو ماشي من يا اختي هبيله، رانا ليه هبيله. انت خالتي حقريني ولا الحقره. وجا وهو ماشي من المغرب، هو مغربي ولكن ما عايش في المغرب. وسميتو واحد الطواليط باش ما يسمعونيش. وعائلته كاينين هنا، غير هو المشكل عنده ماما هو لاله امي لاله خوالاتو، وما فهمتي هما هو بحال تربى، هو الكبير في حفايدهم، بحال تربى معاهم. وانا خفت خالتي، خفت زعما ندخل يعني نتزوج به وتبقى مو تحكم ولا لا تحكم وخالتو تحكم. غيحكموا انت راه حاكمين فيك داركم. والله ما تحكم فيا بعدا العكوزه يكون عندي الراجل غيحكموا ياك، عطيني ولدهم غير يحكموا. ها هواي قطعي غير البحر. ايوا خالتي اش غنقول لك، والله دابا سميتو كيقول لي ان شاء الله غنديرو شي حاجة، ماما كتقول لي واش انت قاده بديك العائلة، حيت قاده بهم، قاده حبيبتي، ولا قاده بكاع العوائل، غير عائلتكم اللي ما قاداش عليها. حمقتوني. علاش كيشكوك في الامر؟ سمحي لي قول لهم قاده عليهم، ما قاداش عليكم نتوما. حنا اي عائلة يديونا نتاقلموا، حيت حنا تمرنوا فينا عائلاتنا. اقسم بالله انا بعدا كاع اي مرة كتجيني ظريفة، ما كاينش اللي كيتكرفس عليك تفاميلتك. كيقصفوا لنا المشاعر خالتي، ما كيعطوكش قيمة والو. كيقولوا شي اسماء، اجي هذيك رجلين مضادر، اجي هذيك رجلين بلارج، اجي هذيك المفنطسه. ديما انا غادا للمرايه كنديرها، كتقول لي اجي هذيك المفنطسه النيف، اجي هذيك مسنادر، كلشي قالوه لينا. ما خلاو البراني ما يزيد. راك عارفه العائلة المغربية، اقسم بالله انا كيحطموني. نهار اللي رحت قال لي المرحوم كتشبه لنا السي عجرة، خواتاتي ضحكوا ليه في وجهه. اقسم بالله ما رضيتش، كنت باقا عندي المشاعر بريئة. قال لهم ياه، قال اختي قولوا لي من كتشبه الدريسيه. بقات اختي كتشوف اويلي امي الله يرحمها كتعيط لها وجه الفراح لمن كتشبه، وكدير لي قالت له اختي لمن كتشبه، قال لها ماشي غنسي عشرة. شافت فيه اختي وهي تقول له مسكين، يعني قال لها مالي مسكين، يعني قالت لهم مسكين بحال مسكين زعما طايح على. قال لها حققي في اختك مزيان لمن كتشبه، كدير لي اختي قال لها سبحان الله غير ننسي عجرة. قالت له اختي ناري مسكين. حيت كيحطموك العائلة، كلشي كيشوفك حليلوه مسيريره زوينة الا فاميلتك. داك الحق خالتي والو، دايري تجوز والله ما ملقاك مع العكوزه ولا ملقاك مع امك كتقول لك حمقى، راه غتضربك وحده في العالم الاحمر. قالت لهم مسكينه عليا انا. راكي غزاله خالتي والله الا غزاله. الله يسهل عليك الغزالة ديالي، سيري تزوجي اختي، سيري تزوجي. عليك شكرا. كديتي على عائلتك غتكديها، ملي كديتي على طاسيلتك غتدكي، ملي كديتي على عائلتك غتكدي على هادوك. ربي يخليك خالتي، شكرا بزاف. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. شكرا لك. اللي بغات تقوي عليك الحبيبة خافي منه. علاش هو عندي انا حشومه عليك؟ بنات لاله منانه. المهم انا بغيت نقول غير واحد الهضرة على قصتي، زعما هي بسيطة ولكن يقدر تكون فيها عبره لبزاف د الناس. انا المهم عايشه هنا في برشلونة، الحمد لله جوجت، كانوا صعوبات كثيرة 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 كثيرة، ماشي من الراجل ولكن من عائلة الراجل. رغم انك انت بنت الناس وما شاء الله مزيونه وقرية، ولكن بعض الخطرات بحال اللي قلتي قبيلة.